جريت صوتي تالي الليل جره، والناس هجعة وارفع الصوت بأبيات. لقيت في سود الليالي مضرة كم كلمة ولت وراحت ولا جات. النوم يعرض للعيون وتمره، مر الكرام اللي خطاهم سريعات. دنيا تزين للغرير وتغره، بين الليال وبين الأيام غارات. غارت زمان ويكفي الله الشر، ودر الهوى والنفس وابليس ما مات. يفضل فضل وضاق بحره، وبر هالارض كوكب تحت 7 السماوات. احذر عدوك دبة العمر مرة، واخذ الحذر من صاحبك 10 مرات.